ايوا اش غدير؟ اش غدير؟ سعد الشرعي نسى غزة، نسى فلسطين، صافي مسكينه غزة مشات فيها وصافي. يا والله كان غيدافع عليها، كان غيحرر فلسطين، ولكن للاسف ما بقى ملاهي معنا. يعني المهمة العقدية والمهمه الاساسية سمح فيها، بقى شاد فينا. اذا حتى حنا غادي نشدو معاه، معليش اللي جبدنا يلقانا غاب عندك ابي الله كما دير. الاخوان اللي كيقول لك اسيدي صافي كدا، صافي هو صافي وحنايا من الاخر. النهار اللي غيحبس هو هاد الشيء ديال الدخول في الشبوقات غادي نحبس انا سعيد الروس غيحبس. لا ما نبدلوا البضاعة ابن عمي، نبدلوا البضاعة. ها انت كتعترف بان اسعد الشرعي صار بضاعة، مزيان، انت دابا بغيتي تدافع عليه ولكن رديتيه بضاعة. ايوا انا كنقول لكم ما تكونوش بحال هوكيستان في الردود نتاعكم وفي الدفاعات نتاعكم، لان من لحيتو كنلقم. ايوا اذا انا ابن عمي ديالي رجعت معك القمجه. شكرا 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 شكرا. كاين واحد الفيديو جديد نتاع اسعد الشرعي، انا كما قلت لكم لم يعد يهتم لغزة ولا لتحرير غزة ولا للفلسطينيين ولا لفلسطين. صار شغله الشاغل هو يمشي يتسارى، يسركل يسركل، يدور هنا غيدور لهيه، ايوا ويجي يغني علينا شمس العشية. ايوا غنى شمس العشية لانه حس فعلا انه تمت، يعني وقعت له شمس العشية، هو دارها الرسم حين يمرمقه المرء نفسه. واليوم مرمق راسو مزيان، اليوم دار واحد التمرميقه لراسو عاود. يا سلام. نبداو، وصلنا ل1000 ياك. نبداو ابن عمي ديالي نقلبوا على الفيديو، نقلبوا على الفيديو نتاعو وشوف راه كنديروا الفيديو نتاعو كنتفاعلوا معاه. صلاح الدين مرحبا من عمي. ماشي زعما شي حاجة، انا ما كنجبدو ما كنتبلاو على بنادم، من الفيديو ديالو غنتفاعلوا معاه. انا الفيديو ديالو تفرجت له 3 دقائق ما كملتش، قلت بلاتي نتفرج له معاكم. ها انا كنتفاعل معاه بحال داكشي ديال سميتو عليه. ولا بلاتي نبداو شوية بعدا، بلاتي نديرو شوية ديال التسخينات. اسعد الشرعية بن عمي ديالي يعني البارحة عاود دار واحد ال live. ايوا مشاو عنده شي ناس كيتشكاو مزيان مزيان، الواحد هو اللي ياخذ له الحق. اسعد الشرعي انا زعما دابا ولي كنشجعكم الاخوان اللي كيتشكاو لاسعد الشرعي، دابا غادي نبقى نشجعكم. اي والله غيجيب لكم الحق ديالكم، ما قديتوش تجيبوا الحق نتوما غيجيبوا لكم اسعد الشرعي. اذا مزيان مشيو تشكاو وبكيو وتشاكاو وما الى ذلك، مزيان باش هو يتمطق عليكم. ها اتمطق عليكم اخوتي والله العظيم. ولكن نتوما مزيانين، يعني كيعجبكم تشوفوه كيتمطق في الفراش، في الكامع، في الناموسيه، تمطق عليكم في الناموسيه يعني في بيت الطعام. ايوا نتوما كتسخروا له، ها نتوما حاضرين تما معاه الوصفات والخدامات، ها فيفا فيفا للرجال والله العظيم. الا غنشوف هكذا غتعجبوني هكذا، يعني ساعترف لكم انه شهريار متكي داير الوساده هكا، وهما نعم سيدي لك كيجيبوا له التبركيكات، كيجيبوا له التخبورين التبركيكات، ها شنو قال فلان، ها شنو قال فلان، ها شنو قال فلان. وملي كيجيو عندنا كيقول لك ناقشوا الفكرة، ناقشوا الافكار، ناقشوا الافكار. انا بغيت نعرف الافكار التي نوقشت بالامس. كل ما نوقش هو التبركيك والتشكال، كنقولوا الشكام حنايا في الريف كنقولوا الشكام، بالعربية الوشايه، هاي الوشايه. وهو كيتمطل دار الوساده غا بن عمي ديالي. بصحتك اسعد، عطاك العطية بن عمي، بصحتك لقيتي اللي يخدم عليك، اللي يجيب لك التبريكات، اللي ينش لك داكشي ديال الهواء البارد والمنعش. ايوا بقى لك دابا غير يجيبوا لك شوية ديال العناب وداكشي ديال البنان وداكشي ديال التفاح، كما كانوا كيديروا في الايامات داكشي ديال هارون الرشيد وداكشي ديال شهريار. اش غدير؟ بغينا ننتقدوا ولكن لا، من هنا الفوق ما كاين غير تشجيع. شجع ليا بنادم، شجع ليا. شوف اسعد تمطق ليا اخر مرة دير شي live وانت جالس. احسن live اللي كدير هو كتمطق هكذا. ايوا نعم سيدي ليك والامور هادي صافي. دابا نمشيو ابن عمي عند الفيديو ديالي. اين انت ايها الفيديو، اين انت؟ ها هي، ها هو ذا نعم سيدي ليك. et voilà. غريب، ربما تستغرب. تستغربون أنني أقول مثل هذا الكلام. قبل كل شيء السلام عليكم يا 700، مرحبا بكم كلكم معاشر. وعليكم السلام سي أسعد الغزال الشيكور الواعر، وعليكم السلام، تفضل. المتكتكين والمتكتكات، شوفوا التيك توك منصة فلوس، خلونا من لطيف لطيف، ما كناش عارفينها صاحبي. اوه يا اسعد جبت لنا معلومة، يعني التيك توك منصة فلوس. اخر منصة لا فيها رسالة ولا حدا عنده رسالة ولا حاجة الا القليل اللي ولا حدا عنده رسالة. مزيان هاد الاعتراف، تعترف انك يا اسعد انت في التيك توك ما عندك حتى شي رسالة. كيعجبني يا اسعد ولا كيعترف بانه فعلا يعني في التيك توك ما عنده لا رسالة لا والو، همه الفلوس، الهم ديالو هو الفلوس. هذا الشيء مزيان، اعترافات مهمة جدا. زيد. اسسوا منصات بهدف انه لهم رسالة ولهم متابعين ولهم قاعدة شعبية. في الغالب في العموم في ربما 95 و96% الهدف من التواجد في التيك توك هو الفلوس. اللي بيعمل جو صافي. اسعد الشرعي عيا يقلب على شي مسوغات ولا مبررات اللي يضرب فيها هاد الناس اللي كينتقدوه اللي منهم انا، عيا يقلب. انا قلت لكم السيد تسالاولو تسالاولو. اسعد الشرعي انتهوا له كما كيقولوا باللغة العربية الدارجة، تسالاولو ابن عمي، ما لقى فين يشدنا، وغنتكلم على راسي، ما لقى فين يشدنا ويشد سعيد برنوس والاخوان اللي معاه وما الى ذلك. بغى يشرح لهذوك الناس اللي معاه بان التيك توك فيه غير الفلوس، قضية فيها الفلوس، وكأن هذوك اللي معاه ما كانوش كيشوفوا ملي كان اسعد الشرعي يتحصل على الاسود. فلوس موروكو، شكرا شكرا. ها انت اسعد الا ما تاكدتيش، ها هي موروكو ترشرش، والاخوان الورود والقلوب تترعرع. ولكن هادشي دابا ملي كنتي كتدي انت الاسود وكنتي كتدي الفياله وكنتي كتدي طرابيش بحال هادو، اشرح لي دابا، يعني انت ما عندك مو رسالة، غير اشرح لي واشرح لهادوك اللي معاك، هادوك المضبعين اللي مازال مضبعين معاك، اشرح لهم كيفاش انت كنتي كتدي الهدايا في التيك توك، كنتي دابا ما بقيتيش. داكشي علاش ولاو ما كيعجبوكش الفلوس، ما بقاوش كيعجبوك الهدايا ابن عمي، لان ما بقيتيش صافي. شتي ملي نوصل بنادم يتكلم على الفلوس الا شي واحد اللي باغيهم وما كرههمش وكيحسد هذاك الاخر اللي عنده الفلوس. هذه قاعدة معروفة فراسك. هذاك اللي واحد كان كيتكلم على الفلوس وواحد كان جا عنده قال له يجب ان تتكلم عن الشرف، قال له علاش؟ قال له لانك انت تتكلم غير على الفلوس. قال له ايوا كل واحد يتكلم على داك الشيء اللي ناقصه. هذا سقراط ولا افلاطون شي فيلسوف هذا. قال له كل واحد كيتكلم في داك الشيء اللي ناقصه. قال له معناه انا ناقصني الفلوس وانت ناقصك الشرف. شتي على ضربه عطاه. اذا انت السي اسعد انت كتكلم على الفلوس، اذا ناقصينك الفلوس، نقصوا لك مسكين في هذه الايام هذه، حاس بك وانت مساري ومخلص في ذاك الجولة. ايش غدير؟ بقى معاك غير البرنوصي، البرنوصي ما عنده بو الفلوس. برنوصي مسكين. بيعمل فلوس. اللاجئ السوري بيروح يعمل جولة عشان الفلوس. ركوب الموجة كلها من أجل الفلوس، كلها من أجل. أسعد الشرعي اختار الجزائر والمغرب ليعمل فلوس. علاش ما قلتيهاش أسعد الشرعي؟ علاش ما قلتيش بأنني اخترت النيش نتاع المغرب الجزائر لأعمل فلوس؟ علاش يا صاحبي علاش؟ لماذا لا تعترف انت وهذوك السوريين وهذوك الاخرين وهذوك الاخرين بانك في التيك توك اختاريتي واحد ال niche وفي اليوتيوب وفي الفيسبوك باش دير فلوس؟ كتوصل عندك وكتحبس. لا دابا انت اعترفتي بان تيك توك اللي كيطلع دخل تيك توك كيدير الفلوس، كيدير المحتوى باش يشد الفلوس. هايوا مزيان كمل. اسود اي حاجة بتجلب فلوس بيركبوا الموجة عليها ويحصل. اي حاجة، شوف على اعتراف، اي حاجة بتجيب فلوس بيركب على الموجه. اذا انت تعترف على نفسك من حيث لا تدري طبعا، لانك تحطي مع اللي غينقي لك الخيار سميتو عليه، تعترف بانك ركوب ديال الموجه، لان لا شيء يبرر ان يهتم يمني لملف بعيد عليه ب 55,000 كيلومتر. مستحيل. شوف ما يمكنش تقنع اي واحد في العالم بان يجي واحد من اليمن ويهتم بواحد الموضوع ولا واحد ال niche بين جوج دول بعادين عليه الا من اجل الفلوس. وداك الشيء اللي قلت عليك انا سابقا، لان انا ملي سولوني عليك في اليامات ديال المدابزات القديمة شكون كنقول اسعد الشرعي منصة ديال اليوتيوب، الادسنس، الفيسبوك، الهدايا ديال التيك توك. ما بغيتش ندخلك في داك الشيء ديالك وكذا وكذا، ميكت. علاش؟ كانوا معاك تما خوتنا وحنا عارفين المهمة تاع خوتنا تما، عارفين بانهم كيديو الواجب ديالهم وشادين الخط، اذا ما نضيعولهمش الخدمة ديالهم. فهمتي دابا ولا فهمتي شي؟ قلتو على زوم. هايوا ايوا دابا كنتكلم على الفلوس، حتى اليوم عاد تكلمتي على الفلوس. شحال من سنة وانت كتجمع الفلوس اسعد الشرعي؟ هو خصك دير التقرير المادي والادبي للناس ديالك. ماشي داكشي ديال نتحداهم ندير مناظرة، لا لا لا، انت الان مطالب بداك الناس اللي مازال تابعينك تعطيهم التقرير الادبي والمالي، لانك هضرتي في هذا الموضوع، تكلمتي فيه. شنو هو التقرير الادبي؟ ما الذي حققته من انجازات تيك توكيه او فيسبوكيه او يوتيوبيه؟ شحال من جزائري بدلتي له الراي ديالو تجاه المغرب؟ شحال من يمني بدلتي له الراي ديالو تجاه المغرب؟ شحال من مصري، شحال من سوري؟ جيب لنا الاعداد، الرقم، لان انت كتقول انا درت وانا درت وانا درت، جيب لنا النتيجة. هذه الادبي، التقرير الادبي. والتقرير المالي، لان انت كتكلم على اننا نحن كذا كنهاجموك وكنتكلموا عليك على وديت الفلوس، اذا انت كدير الفلوس. زيد. وهذا امر صراحة فطري، ما حد يكره الفلوس. خلونا لا نكونش كذا ان احنا زاهدين، كلنا اذا جاءتنا الفلوس نبحث عنها عادي، ما في مشكلة. ايوا ملي عادي لا في مشكلة، علاش دايرها؟ ملي انت كتقول اسعد الشرعي كلنا الفطرة الانسانية يعني بتحب الفلوس، واي واحد يعني اذا لقى الفلوس يعني يبحث عن الفلوس عادي. اذا عادي علاش داير هذا ال live؟ زيد. ما في مشكلة، والناس حالتها تعبانة اصلا، الناس حالتها تعبانة. يا روح امك يا اسعد، انت الغني، انت اللي ولد قارون اسعد الشرعي، انت اللي ولد ايلون ماسك، انت مناسب مع العائلة روتشيلد. هي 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 على المليونير اسعد الشرعي كيعاير الناس بان الحالة عندهم تعبانة. ويتك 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 على اسعد الشرعي اللي مزوج من عند روتشيلد. راك خنز فلوس المسخوطه. اسعد الشرعي كافي ولا حاجة له الى النقود، لذلك تجده يطارد اي واحد يديرو شي فيديو في التيك توك ولا في الفيسبوك ولا في اليوتيوب. شبحال فلوس اسعد الشرعي، شبحال فلوس اخوتي، الله يزيد ويبارك. اسعد شريتي النص في كامبريدج والنص في مانشستر والنص في ليفربول، زيد دي معاك داك الفرقة ديال مانشستر سيتي، مناسب مع هذاك ديال باريس سان جيرمان. لان بقيت فيك حيران اصاحبي، كتعاير الناس بانهم الحالة عندهم عيانه، يعني انت ما عيانش، انت beaucoup حبه. سبحان الله. زيد. وكثير من الناس عندهم ضائقة ماليه، والاغلب ما عندوش ضائقة ماليه، هو ما عندوش ضائقة ماليه. اغلب من بيدخلون التيك توك هو بهدف ماذا؟ التربح، وانه يحصل له على شيء او فتات يعطوها الناس من الجولات او الداعمين. انا اذا كنت تتكلم عن الفتات يا اسعد الشرعي فاكبر مرتزق على الفتات هو انت، لان كنت كتحل لايفات ديال تيك توك والناس كتصيفط لك الورود اللي كتسميها فتات، ما كتسميهاش بانه واحد الحاجة الناس كيعجبهم الخطاب ديالك في اطار الدعم والتشجيع، سميتيها فتات. ايوا راه انت فتات، انا كنسميها دعم وتشجيع للناس بين الحباب بين الصحاب كدا مطلعين، هاش كاين l'atmosphère والطرابش، ها هو خاي السيمو ضارب الطرابش، انت كتعتبرها فتات. يعني انت كنت تقتات على الفتات الدجاجة، انت كنت مثل دجاجتي كيرميو لك الحبات. لان هاد الهضرة هادي يقولها شي واحد ساد الهدايا والله ما نهضروا معاه. كاينين الناس عندهم هذا الموقف هذا من تيك توك، انا نحترمهم. علاش؟ سادين الهدايا. ماشي كيقول كيهضر على الاسترزاق وهو حال الهدايا، لا، يا اما تسد يا اما تطلق وتسكت وتشكر الناس اللي راها كتفاعل معاك وما الى ذلك. عادي جدا، حنا كنشكروا الناس اللي كيكبسوا والناس اللي كيعلقوا والناس اللي كيتبعوا والناس اللي كيدعيو معانا والناس اللي كيحبونا والناس اللي كينصحونا، كاع كنشكروهم. وفي نفس الموقف وفي نفس الموقع ما عمر فضلنا شي حد على حد. وانا ديما كنقول هذوك الناس اللي كيكبسوا بالنسبة لي شي حاجة اللي غالية بزاف اكثر من الدعم ديال الاخرين، مع احتراماتي للدعم ديال الاخوان، ولكن الناس اللي كتكبس لان ما عندهاش la possibilité ولا ما عندهاش ما تعرفش كي دير، ما عندهاش كذا، كتصيفط لك القلوب المترعرعه. هذوك بالنسبة لي شي حاجة كبيرة اسعد الشرعي، وانا كنشكرهم دائما. انت ما عمرك شكرتيهم. علاش؟ لان تهتموا للفتات، ما تعتبره فتاتا. زيد الدجاجة، زيد قاقي قاقي، زيد قاقي يا دجاجه قاقي. اعتبره في بعض الحالات انه تسول اجتماعي يعني. لا، كيفاش في بعض الحالات؟ دابا حددنا الحالة ديالك انت بعدا، بدا منك يا صاحبي. يا صاحبي راه ما يمكنش تتكلم انت في واحد الحاجة انت كديرها وما تهضرش عليها. هضرنا انت وانا كنتحداك، انا ماشي داكشي المناظرات ولا، انا نتحداك هكذا المناظرة من بعد ونهضروا عليها. راه اسعد انت ودوك البازاغيز ديالك، حنا غنهضروا على المناظرة من بعد، خليك معايا. دابا انا كنتحداك فهمت، دير فيديو قول لهم علاش كتقتاتوا من الفتات ديال تيك توك، علاش كنتي كتقبل دوك الهدايا من تيك توك. صافي، يلا الدجاجة زيد. كالمسكين الذي يجلس باب المسجد هو نفس المتكتك الذي. وقلنا علاش كنت تتسول، لماذا كنت كالمسكين في باب المسجد؟ لأن فعلا باب المسجد، فهمنا؟ كنت كالمتسول في باب المسجد. دابا انت كتقولها، ما تقوليش انت ماشي بحال واحد اخر، لكن انت قلتي كلشي 95%، زعما انت 4%. ايه انت هذوك اللي ما كيعجبهمش الفلوس، اللي ما كيقتاتوا ما كيتسولوا. هو علاش نخلي الهدايا تتقاطر عليك تترعرع؟ إيه؟ شحال من مرة طلعوا تما المغاربة عاونوهم خوتهم، انت كدي فيها نسبه. اسعد الشرعي، ها اسعد الشرعي، ملي كاينوا كيديو الاخوان ياسير والراي المغربي واخرون هدايا، انت كتدي معاهم 30%، 30% اسعد الشرعي. علاش ما قلتيها لهوش للمغاربة؟ علاش؟ ها انا عفريت، اني فريد، الخطر، ال peligro، المسترزق، المرتزق. انت ماشي مسترزق، انت مرتزق، اقسم بالله لا مرتزق اسعد الشرعي، مرتزق. علاش ما قلتيش للناس بانك كتستفد من الهدايا ونسب مئوية من الهدايا التي كان يعني يمنحها ولا يهديها المغاربة لاخوتهم المغاربة، وانت كتدي 30%؟ هذاك الشيء علاش راك مكشكش، لان هذا الشيء كله مشى، هذا الشيء كله ذهب ادراج الرياح. ثم قال ماذا؟ قال ادراج الرياح.